بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. أيها الحاضرون وأصحاب القضاء والعدل، أنا مسرور جدا بأنني شاركت في المسابقة الخطابية التي نظمتها الهيئة الإسلامية للطلبة على موضوع مهم، وهو الاحترام المتبادل بين أبي بكر الصديق وآل بيت النبوي. كثير من الناس يجهل أو ليس لديه معرفة كاملة بمدى العلاقة التي كانت بين آل بيت النبي وأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. وتجلية لهذا الموضوع البالغ الأهمية في نفس الوقت، ولهذا أنا أهنئ شيخ الحديث وشيخ الجامعة الدكتور محمد ظفر إقبال الجلال زيد مجده على عقد هذه المسابقة الخطابية بين المدارس والجامعات الدينية الباكستانية. أيها الإخوة، الاحترام سلوك متبادل، فلا يمكن أن تجده من الآخرين ما لم تقدمه لهم. وقد قيل: الاحترام أجمل ما يتركه الإنسان في قلوب الآخرين. كما قيل: أعطوا الاحترام لكي تكسبوا الاحترام أيضا. أعطى أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أهل بيت، كما أعطى أهل بيت لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الاحترام. والعلاقة بين آل بيت النبي وبين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه علاقة خاصة، ويسودها الود والانجسام والمحبة والاحترام، ويتبادل طرفها محبة خالصة لله. أيها الإخوة، ها هو الصديق رضي الله تعالى عنه يثني على القرابة بما يليق به وبهم، كما روى البخاري في صحيحه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه لعلي قال: والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي. أيها الإخوة، انظروا إلى هذا الاحترام، كيف استخدم أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه المحبة لأهل بيت. عن عقبة بن الحارث قال: صلى أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه العصر، ثم خرج بين أبي بكر الصديق، ثم خرج يمشي بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بليالي، فرأى الحسن يلعب مع الصبيان فحمله على عاتقه وقال بأبي: شبيها بالنبي وليس شبيها بعلي. وعلي يضحك. هذا مزاح بينهما، والمزاح يدل على المحبة والاحترام. أيها الإخوة، وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: إن أعظم الناس أجرا في المصاحف أبو بكر الصديق، كان أفضل من جمع القرآن بين اللوحين. أيها الإخوة، كان هناك الكثير من الحب بين الصديق وآل بيت النبي. لهذا الوجه كانت لديهم علاقة جعل الله الحب بينهم. كان أبو بكر رضي الله تعالى عنه هو من احترم أهل بيت في كل طرق من طرقات الحياة. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لطاعتهم، وما توفيقي إلا بالله، والسلام.